أهلا بكم إلى هذا الموعد الإخباري. أشخاص ملثمون أحدهم يحمل سلاحا ناريا على متن سيارة يحاولون اقتحام مقر قناة تونسنا. أحد العاملين بالقناة يصف لنا الحادثة. انا واقف قدام ال chaîne ونحكي في التليفون، وجات الكرهبه gris Mitsubishi gris وقفت المقر في لافايت نهج من الجزاء، معناها اللي يسوقوا وجوههم ظاهره. انا نحكي تليفون على تلفت، معناها كي قعدت 5 secondes 6 secondes هكا، عاود تلفت شيرة الكرهبه، نلقى واحد هبط وماشي direction تاع ال chaîne، معناها واقف بحذا الباب ولابس cagoule وشد سلاح في يد، سلاح معناها فرد، راهو مش سلاح ابيض ولا سيف ولا سكينه، سلاح فرد. معناها كي في ال réaction ذيك عاود طلع، وانا خذيت الدورة، هربت نجري، خذيت الدورة وطلبت الامن، وجا الامن ولقاو الكرهبه اللي identifiée، ما لقاوها مباركيه، فهمت؟ عيطوا لي قالوا لي هذه، قلت لهم هذه. وتوا هاو قاعدين معناها المسركلين ال pâté de maisons وين فما ال chaîne تونسنا، وفوق سطح les immeubles اللي وحدنا وفوق سطحنا احنا، وان شاء الله يشدوهم. انا نصور محاولة اقتحام خاطر الكرهبه معدية وفما اللي هبط éclaireur، معناها نصور باش يشوف شنو هي ال situation، والاخرين باش يتبعوه خاطر واقف قدام باب ال chaîne، معناها 4 متر قدام l'entrée. كي شافني معناها شاف فما حركة وقعدت نغزر لهم، وريتو بال cagoule ريتو، معناها خاطر انا كي تعديت بالتليفون معناها عطيته بالظهر un certain moment، وقف هو نغزر له، من بعد درت قعدت ونجي نحكي بالتليفون، كي درت عطيته بالظهر وعاود درت نلقاه لابس، معناها في ال réaction وقت ريتو وقتها في اللحظة ذيك هربت هكا شوية، ومن بعد هربت نجري وطلبت الامن، ركبوا في الكرهبه من بعد ومشي خد في الدورة، والكرهبه اللي شدوها الان في بلاصة اخرى في نهج parallèle النهج نتاع التلفزة، خلاو وهربوا. اي خاطر انا كي كلمت الامن من pas دقيقة ونص كلهم جاوا بحذانا، معناها البوليسيه كل de partout، معناها حصروا البلاصة. يا اخي هما معناها حطوا الكرهبه وما فماش هما ريحتهم.